يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران. هذا مفتاح البيض، هذا 48 بتاع الدار 48. الجماهير نتمنى أن نسمع صيحة جماهيرية عالية ما زال حتى الآن ضجيج المدرجات. قد ترحل يوما إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما، أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. صار إن شاء الله. على وين إن شاء الله؟ أنا متوجه لهيوستن في الولايات المتحدة. ما شاء الله. نعم. رحلة طويلة. رحلة طويلة. بس نعم. شكله الوقفة هنا أطول من الرحلة. هو هذا أصعب مرحلة في الرحلة كلها. لا نعم، يعني طريقة الخروج والمعابر للفلسطينيين هذه مشكلة عسيرة جدا. يعني احنا نعامل بطريقة مختلفة عن كل شعوب العالم. حرام، العالم هنا يختلف عن العالم الخارجي. الناس هنا مش عايشة، هذه مش حياة، هذه مش طريقة، هذه مش أسلوب يتعاملوا فيه الناس. شعب حابب يعيش مقاوم وصامد في ظل الإغلاق وظل السياسات الموجودة. مضطهد هذا الشعب، مظلوم من جميع الشعوب الأخرى. يعني احنا الشعوب الحمد لله مساندتنا واقفة معنا، لكن السياسات والحكومات والقوانين والناس مش غير راضية عن اللي بيصير في هذا الداخل. المشكلة إنه صورة الشعب الفلسطيني هنا غير منقولة للناس في الخارج وسائل إعلامهم الأجنبية. وسائل الإعلام الأجنبية كلها بتوفر فقط الصورة الغربية والصورة السطحية جدا عن ما يتم في قطاع غزة هون. فاللي بيصير هنا ظلم لا يرضى عنه. الحيوانات والأبقار في الخارج تعيش حياة أفضل من الحياة هنا في داخل قطاع غزة. الشعب فقط يحتاج أبسط وسائل الحياة المطلوبة لأي حدا. يعني ما حدا في الخارج يسأل عن الكهرباء والماء والعلاج والمستشفيات. هذا الأمر غير مقبول. هذا أنا كمواطن أمريكي غير سعيد أبدا بكل الأموال اللي تجمع والضرائب اللي تم صرفها على السلاح وعلى الدبابات وعلى الصواريخ وعلى قهر الشعب هذا المسكين اللي يحتاج فرصة فقط. شعب يعني متميز، شعب مليء بكل الكفاءات والشهادات والقدرات، المهندسين والدكاترة، لكن لا يجد عنده فرصة واحدة فقط انه يقدر يطبق هذا الشيء ويفرض نفسه وياخذ فرصة في الحياة. هذا نعم. شيء انت الان جيت بجواز امريكي. نعم. جيت ودخلت غزة بعد كم؟ بعد 21 سنة. يا الله، 21 سنة غايب. نعم. نعم. ودخلت من معبر رفح. دخلت من معبر رفح. نعم. نعم. طب ايش المعاناة اللي انت عشتها في السفر تحديدا الان، يعني اثناء دخولك واثناء خروجك؟ هو لا يوجد شيء يعني موثق ومنظم. انت تحت رحمة الحواجز، تحت رحمة العساكر والجنود الموجودين على المعابر في كل نقطة. يتم تفتيشك في اي وقت، يتم تنكيل في كل اغراضك، يتم سرقة اغراضك، يتم اخذ كل اغراضك، وما في قانون وما في لك اي حقوق. انت فقط تحت سلطة جندي يعني بيقدر يتحكم في مصيرك وفي وقتك وفي تحركاتك في اي لحظة. هذا الكلام غير مقبول. طب انت اجراءات عشان تجي ايش عملت بالضبط عشان تدخل الى غزة؟
عشان ادخل الى غزه. فقط هو رحله طويله، انا طرت من هيوستن لدبي 14 ساعه، بعدين من دبي للقاهره 4 ساعات، وبعدين اطول جزء في الرحله هو توجه للقاهره لمعبر رفح يعني. نعم. ايش الاجراء اللي عملته انت؟ الان وصلت مطار القاهره. نعم. ايش الاجراء اللي عملته عشان توصل الى معبر رفح هنا؟ ركبنا سياره، سياره عاديه ما لها اي نوع من انواع العمل التجاري، هذا فقط شخص كأنه العملية عملية تهريب أناس. نعم. كم أخذت من الوقت؟ أخذتني الرحلة يوم ونص. يوم ونص من مطار القاهرة لهنا. نعم. الآن أنت مغادر إن شاء الله. نعم. كم لك في المعبر؟ والله أنا من الصباح، من الساعة 6:30 الصبح. نعم. 6:30 الصبح. نعم. الله يوصلك بالسلامة إن شاء الله. هذا والدك؟ هذا عمي. عمك. يا هلا يا والدي، كيف حالك؟ ان شاء الله طيب. 21 سنه غايب منكم. والله الله يحفظه ان شاء الله يا اخي. الله يعينه في هالجاي وفي الرحيم. الحمد لله. الله يحفظك. معاناه. بس نحن هنا حتى اولادي اللي عمرهم ما يجوا على غزه كلهم عند قلوب غزه داخلهم، حتى لو ما داخل غزه. فانا اولادي مربيهم على انه ما ينسوا حقهم. ما يقول لك يعني ناظر القلب لا يخلو من النظر. نعم. فموجود على طول هنا. عارفين البلد هاي وعارفين مقاومه الشعب هذا وعارفين صمود الشعب هذا. وعشان هيك احنا هذا قضيتنا نورثها لاولادنا، ما بننساها. الحمد لله. مهما وين ما رحنا وين ما جينا. الحمد لله. اهلا وسهلا فيك. الله يحفظك يا اخي، الله يحفظك ان شاء الله. والف سلامه يا والدي ان شاء الله. الله يوصل بالسلامه ان شاء الله. السلام عليكم. الله يحفظك ان شاء الله. أخونا رغم أنه جاي من الخارج ومعه يعني جنسية أمريكية، قد تكون الأمور مسهلة بعض الشيء بالنسبة له، لكن أيضا استشعر المعاناة، وأيضا حس بالوجع وحس بالمعاناة، وهو جاي انتظر لساعات طويلة جدا بس عشان يعبر ويخرج في الخارج. ما بالك بالمواطن البسيط، وما بالك بالبعض اللي حتى أوضاعهم يعني القانونية حتى الآن غير معروفة وغير مسهلة، وهم يعني تحت وطأة بعض القوانين اللي لا تجد هو على عارف نفسه عنده جنسية تامة أو جنسية أخرى. فهذه معاناة وباب آخر من المعاناة لا يعلم فيه إلا الله سبحانه وتعالى. وناهيك عن بقية الناس من المرضى وغيرهم اللي قاعد يعانوا بصورة كبيرة جدا. هذا شخص جاب الزيارة ويعتقدها مسهلة واستشعر كل أنواع المعاناة. أخذ طريق 14 ساعة ودخل إلى الداخل وجلس الحمد لله مع أهله، وهو خارج أيضا عانى. ما بالك بالإنسان البسيط اللي دائما إذا أراد السفر لحق العلاج أو المرض أو أي غرض آخر، إن كان مثلا فرصة دراسية في الخارج أو غيرها، ما بالك بالمعاناة اللي يعانيها. نعيش زي كل الدول، زي ما هم عايشين نسائهم أولادهم وبناتهم، بدنا نعيش مثلهم. ما بصح هذا الكلام. إحنا مهندسين عند دكاترة تحبنا أولادنا، متعوب عليهم. بدي أطفالها هذه مهندسة تتمرمط هالمرمطة، ابنها ياكل من هذا الجرف، بتقولوا في كورونا، في أمراض، في هذا ما بصح. هذا ما هو مطار. بدنا نعيش زي باقي الدول. بدي ترجع تيجي المطار تطلع على بلدها، مكان ما هي مسافرة. هذا مو مكان لا يصلح للسفر. هذا الصبي الحصن، الصبي الغنم، الصبي القرف يقرفهم اللي عملوه. هذه ما هي حياة، هذا موت بالبطيء للفلسطينيين. احنا لا احنا مقاومين ولا احنا زي ما احنا بشر، بدنا نعيش. بكفي عد بهدلة، بكفي قلة حياة، بكفي يطلعونا بنظرة احترام، لأنه عندنا المهندسين وعندنا الدكاترة وولادنا مثقفين، ما هم مرمطة وإلهم عقل زي أي بشر زي أولادهم. ما بصح هذا الكلام. هذه ما هي حياة. أنا بحكي لكل العرب
هم بيعيشوه، واهل غزه بالذات مدوس عليهم بالصراحه، دايسين اولادنا وبناتنا، ومفيش احترام لتعليمهم وثقافتهم. من اليوم في المطار تتبهدل مهندسه، مش اي كلام. والمهندسه والغير مهندسه بشر، احنا بدنا نعيش زي باقي الناس. وين المطار اللي إلنا؟ وين المطار اللي وصلنا لمكان ما بدنا نسافر؟ بنعاني معاناة ما حدش بعانيها. هذه ما هي حياة، هيك بمرضونا، أمرضونا. هاي أنا مريضة وجاية مع بنتي، وين نروح؟ غرقونا في السفن ولا تطفوا البحر فينا وخلاص. ما بصح هذا العمل ولا هذه المعاملة. هذا مكان الناس تسافر فيه، مكان يجي فيه أطفال، انفتح من جميع النواحي والبلد. ما فيش احترام، ما فيش تقدير. غزة بتموت من كل النواحي، برا وجوا وبحرا. حتى السفر يوم ما يفكروا يطلعوا يشوفوا حالهم ساعة ساعتين يموتوا من الستة. وأنا في القرف. هذا الصبي، هذا ما هو مطار، هذا الصبي الحمير. حسبنا الله ونعم الوكيل. كل اللي بيسمعنا وشايفنا وبغمض عينيه يعيش عيشتنا ويعيش القرف اللي احنا فيه يا رب. انت عارفه وبس. انا من الستة يا ابني، قبل الستة وانا وقلبي نمرة 27 قالوا لها في الكشف وحطت 100 شيكل سيارة. هاينا بدنا نرجع تاني. ليش ترجع؟ ما فيش محدش ناديه، صدري مسكر الله يهمك. اسمك ما طلع، ما نادوا عليك. طالع بعثوا لها على النت رسالة 27 للمرتب. الآن توقف. ما فيش. قاعدة من الصباح والآن حترجعوا. قبل الصباح صليت الفجر وطلعت. صليت الفجر وجيت. اقسم بالله صليت الفجر وجيت. شايف فتحة الهواء. الآن قفل هو. كلهم ما بعرف. والله مهندسة تعلم، يعني حرام وغيرها. احنا بشر. عيب. هذا مكان مش عارف. مش من قليل بيسافر الشباب، مش من قليل بشرد الشباب من العيشة المضغوطة، من العيشة المقرفة، من اللي بتعلم تتعب على ابنك وبلاقيش وظيفة، بلاقيش شغل، بلاقيش احترام، بلاقيش مكان نظيف. هاي ما فكرت بنتي تسافر. هاي حسبنا الله ونعم الوكيل. في دكاترة بيكنسوا في الأرض، في مهندسين بيكنسوا في الزبالات، في مهندسين في المجاري. يعني احنا بنتعب اولادنا وبنعلمهم على الفاضي. غزة محروقة من جميع الدول. حسبنا الله على اللي طبقوا عليه واللي اتفقوا عليه. يعيشوا عيشتنا ويفقروا زي غزة يا رب. حسبنا الله عليه. الحمد لله بإيمان ومكافحتنا إن شاء الله ربنا غير يرفعنا. ربنا معانا، ما بدنا بشر من قليلين الدين. حسبنا الله فيه. حسبنا الله ونعم الوكيل. يمكن الوالدة كلامها كان أبلغ من أي كلام، وصلت الرسالة مثل ما هي، وصلت المعاناة كما هي. الأمر الموجع إن هي جاية عشان تسفر بنتها وهي مريضة وهي تعبانة، وبعد ساعات الانتظار والساعات الطويلة من الانتظار هنا يضطروا إن يأخذوا عدد بسيط جدا. يعني لو في 1000 أو 2000 أو أي كان العدد، يأخذوا فقط في اليوم 350 فقط 350. وبالتالي أول 350 يجي عليهم الدور يأخذوهم. هي ظلت منتظرة وما جاء الدور، وبالتالي تضطر انها ترجع. غير التكاليف اللي الله اعلم بحالهم، والتكاليف اللي تكلفتها عشان توصل، وممكن تجي مره ثانيه ونفس المعاناه تكون موجوده ايضا، تضطر انها ترجع. فهي قالت هذه ما هي عيشه بشر، والله ما هي عيشه بشر. يشهد الله ما هي عيشه بشر. أنت العمر. انا قبضت اثنين في 15 واحد من فلسطين جيتهم منح من السعوديه. حتى لك دفع، انا مش قادر ادفع تفصيل. رحت ابو خطر استوعبوا قالوا لي انت يوم الاحد تسافر انت واولادك عشان نامنهم في السفاره. منح دراسيه للسعوديه مجانا. هذا هو. اجيت هنا اللي بقول لها خليك لبكره، ما فيش وقت، لازم اثنين اكون في السفاره انا. من وين اجيب اعلم؟ عندي 5 جامعات، من وين اجيب اعلم؟ اقول لهم بلاش يقولوا. طيب ليش انت توقف قطرهم؟ ليش توقف مستقبلهم؟ لا رايح يهاجر ولا رايح تجاره ولا رايح دراسه. هاي مستندات تقول لي. وجدتني رساله من ابو خضره
اذا كان في فتره تعاطفوا معنا قال لكم الاولويه. انا مش قادر احكي مع واحد انا كصحافه المفروض تحكوا تتصلوا مع المسؤولين، يعني لا رايحين هجره ولا رايحين تجاره ولا رايحين فسحه ولا شيء، رايحين لدراسه على المدينه المنوره في السعوديه، هي جامعه المدينه المنوره والوقت محدود، بدهم 7 ايام في القاهره وبدهم 15 يوم حجه في السعوديه، مش وقت، مع ان قديش 15 واحد مش وقت، ما تعرفش ايش بتصير افكار يمكن متاخر. وايش حصل معك هنا الان؟ انا بقول فيش امكانيه اليوم، يا عم الله بخاطر بقول له روح سافر اليوم، انت بتقول لي فيش امكانيه، في الاخر بقول لي تعال بكره انا عارف ايش حيسوي معنا. وعلى التليفون بدخلوا فينا. من وين راح اجيب؟ فرص تعليم تضيع في المعابر. في المعابر متوتر، السكر طلع عندي. حرام يروح مستقبلهم. يعني انا عندي كل مستنداتي، كل ما مطلوب منه، يعني السفاره مسؤول اتحاد الطلبه في المدينه قال فيش وقت بسرعه اطلع. وبخاطر استوعبوا علينا، قال لي اطلع بسرعه بخاطر، بعت لي رساله في الكلام هذا موجود في الجوال. انا مش راضيين نستوعب. يصير يكون كل الكتب. موجود المسؤول؟ موجود جوا. نروح ان شاء الله. تعال يلا. تعال. الآن خلاص الناس يمكن على الساعة، رغم أن الوقت لسه بدري، لكن خلاص أخذوا الكمية والعدد اللي يسافر. وتخيل معي أنت بلد حق السفر فيها أنت ماشي وعندك كل إجراءاتك وما تضمن أبدا أنك تسافر أو أنك تغادر. اللي قدموا على الكشف هم تقريبا 2000، من 2000 إلى 3000، ومن 2000 وال 3000 فقط 350 في اليوم يخرجوا للخارج. تخيل معي 2000 وال 3000 منهم من عنده فرص تعليمية، ومنهم المريض اللي يعاني، ومنهم اللي جاته وظيفة في الخارج، ومنهم اللي جاته فرص عديدة جدا. لكن في النهاية كل هذا يعني في غمضة عين هباء منثورا. الشاب اللي قاعد يودع يمها. أيوة يا أمي. بقول لك معادي من يوم الخميس معي كله تعبان، مش راضيين يمرقوني. ها؟ مش راضيين يمرقوني. ليش مش راضيين؟ قال فات معادك بقول لك. فات معادك. أنت مسافرة على وين؟ على مصر. ها؟ على مصر. على مصر. تعبانة عند غدة. ألف سلامة، مالك؟ تعبانة عند غدة. إيش؟ عند الغدة. عندك الغدة، رايحة علاج يعني. من الساعة كم جاية أنت؟ 6 صباحا. وقفل خلاص المعبر. يسر يا أمي إن شاء الله، يسر إن شاء الله، يسر إن شاء الله، إن شاء الله معيش يسر. مسار ضل رايح جاي، أنا معيش مسار جوز ميت. يا الله. إن شاء الله مسهلة، ما تشيل هم إن شاء الله. الرجعة ما تشيل هم إن شاء الله. إن شاء الله. ما تشيل هم إن شاء الله يا أمي. ما تشيل هم إن شاء الله. أنت من 6 الصبح قاعدة هنا ودورك ما جاء وراح ما ندوها عليك يا؟ من يوم الخميس إلى اسم. ها؟ من يوم الخميس إلى اسم هنا. من يوم الخميس. ما واليوم جيت قالوا لي لك موعد. ما مرقونيش قالوا فش خلص انتهى. جيت الخميس. ما طلعتي. واليوم الأحد برضو ما طلعتي. ما طلعت. ما شاء الله. وانت رايحة علاج. ومين معاكي؟
ابنك أنا قلتها العبرة والله الوالدة يعني عندها الغدة وتحكي إنه هي جاية وتقول والله يعلم الله كيف دبرت المصاريف إنه أنا جاية. جات يوم الخميس ورجعت لأنه العدد تم. طبعا زي ما ذكرنا في حدود قرابة 3000 يأخذوا 350 وهي الوالدة مريضة وكبيرة في السن. رجعت قالوا يوم الأحد، جات يوم الأحد الآن أيضا أخذوا العدد وانتهى العدد وهي هذه المريضة اللي قاعدة تتوجع أيضا راجعة مرة ثانية راح تضطر ترجع. والله بينه وبين نفسها حياة، أنا تقول والله ما معي حتى حق الرجعة لأنه الناس الله أعلم بظروفها وهي ماشي علاج ماشي بس عشان تتعالج. يعني والدة في هذا العمر ومريضة وتعبانة وتتثاقل على نفسها وعليها الأمراض وتجي وترجع وتجي وترجع حقها بس في العلاج، حقها بس في العلاج والسفر بس عشان تتعالج. والله مش لاقى، الله المستعان. طبعا احنا لما وصلنا لمعبر رفح شفنا يمكن كانت الخطوة الأولى أعداد الناس اللي جات واللي جاتها رسالة بأنه تعال اليوم الفلاني عشان أنت تسافر. بعد ما يخلص من النقطة الأولى ويأخذ 350 شخص، 350 ينتقلوا لصالة المغادرة الموجودة في الحدود الفلسطينية. يتم التأكيد على أساميهم والتأكيد على هوياتهم، وبعد ما تتم الموافقة ويغادر ينتقل إلى الصالة المصرية اللي هي مختصة بالسلطات المصرية، ينتقل لصالة المغادرين المصرية في رفح. بعدها أيضا إجراءات أخرى عشان يدخل إلى الأراضي المصرية. لكن الأمر المؤسف قد بعد كل هذه الإجراءات وبعد كل هذه المعاناة وبعد كل هذه الطريق يصل إلى صالة المغادرة المصرية أيضا البعض يتم إرجاعهم. احنا شفنا البعض كان يبكي ويتوجع لأنه رجع، منهم المريض ومنهم اللي عنده فرصة عمل ومنهم اللي عنده فرص دراسية وكثير من الفرص الضائعة، بل حتى إلى آخر لحظة أنت ما تسلم نفسك. حتى لو ختموا ووصلت إلى الصالة المصرية أيضا من الممكن أن ترجع لعدة أسباب. هذه معاناة احنا نعيشها الآن. احنا الآن وصلنا إلى الخطوة الثانية وندخل الصالة الآن لبعض المسافرين، وهي المرحلة الأخيرة في الأراضي الفلسطينية، ومن ثم بعدها الدخول إلى الأراضي المصرية. إن شاء الله بخير إن شاء الله. أنت عبرت الخطوة الأولى الآن على ختم الجواز. الله يوصلك بالسلامة إن شاء الله، واصل بالسلامة. شوف سبحان الله، يعني تستشعر الناس بين فرحة الخروج وتخوف الرجوع. حيا الله أستاذ وائل. الله يحفظك. طبعا أخونا أستاذ وائل هو المسؤول الإعلامي عن معبر رفح من الجانب الفلسطيني، وإحنا اليوم جينا وشفنا يعني معاناة أنا ما توقعت ولا تخيلت في يوم من الأيام أشوفها. فودي ببساطة حتى تشرح لنا إيش الخطوات أو خطوات المعاناة إن صح القول يعني اللي يعانيها الإنسان الفلسطيني وإنسان غزة إلى أن يصل أو يسافر.
يعني احنا بنتحدث عن معبر رفح البابي، هو المعبر الوحيد لسكان قطاع غزة اللي نافذ حول العالم. سكان القطاع نتحدث عن أكثر من 2 مليون مواطن يسكن قطاع غزة، هم بحاجة ماسة للسفر. نحن نتحدث عن يعني فئات بسيطة محدودة التي تتمكن من السفر، لأنه المعبر يعمل 5 أيام بالأسبوع، والأعداد المحددة للسفر هي أعداد محدودة. نحن نتحدث عن 350 مسافر فقط هم المسموح لهم أن يغادروا بشكل يومي من قطاع غزة عبر يعني الصالة المصرية بمعبر رفح البابي. فقط 350 فقط لا غير. طيب في مرضى وفي طلاب وفي هذول 350 تتضمن منهم المرضى، الطلاب، الجنسيات، الإقامات، الجوازات الأجنبية وغيرها من يعني فقط 350 فقط مسموح لهم في اليوم فقط. لأنه احنا شفنا ناس للأمانة مرضى وكبار في السن يعني يصل للمعبر والله منهم يعني اللي بكى لأنه رجعوا ويبكي من وجع المرض يعني لأنه رجع. طيب أسألك أنت سافرت؟ والله سافرت. عانيت هذه المعاناة؟ صحيح. عانيت هذه المعاناة؟ طبعا. هل في إنسان في العالم يعاني في السفر مثل إنسان غزة؟ السفر طبعا هو السفر هو حق من الحقوق يعني المستحقة لكل إنسان يعيش على هذه الأرض، لكن نحن في غزة يعني نعاني من حصار ونعاني من تضييق، نعاني من عدم وجود مطار خاص بنا. لو هناك مطار كان هذه الأمور يعني غير موجودة. إن شاء الله المستعان إن شاء الله. الله المستعان. بارك الله فيك إن شاء الله. الله يحفظك. أنت العمر. أنت العمر. لو سألتك سؤال ما المخزون الاستراتيجي لدولة معينة؟ أكيد بيتبادر في ذهنك إجابة معينة، أن هناك مواد غذائية، هناك مواد طبية، هناك احتياجات أساسية للإنسان من طحين، من سكر، من غيره، كل هذه الاحتياجات. ولو سألتك سؤال ثاني، طب كيف البلد تستورد هذه الاحتياجات؟ تتخيل أنها تستوردها من خلال المطار أو من خلال الموانئ، وتتخيل أيضا وهذا المنطق أن هناك مخازن استراتيجية على أقل تقدير ولوجستية تنظم هذه العملية. إن كان هناك مواد طبية فلها الجانب المختص فيها، إن كان هناك مواد زراعية لها الجانب المختص فيها. أما في غزة لأكثر من 2.5 مليون إنسان يعيشوا في سجن غزة، 2.5 مليون إنسان، فهؤلاء لهم معبر تجاري واحد فقط معبر تجاري واحد، وهو معبر كرم أبو سالم. وإحنا الآن متواجدين في معبر كرم أبو سالم، وللأمانة أنا اندهشت أن كل المواد اللي تدخل، قلت هل هناك مواد تخزن؟ قالوا لا، هذه استهلاكات اليوم باليوم. يعني كل ما يدخل من بضائع في هذا المكان تجد مبيدات حشرية، وتجد مواد طبية، وتجد مواد غذائية، وتجد الاحتياجات الأساسية للحياة لأي إنسان في الحياة، كلها تدخل في يوم واحد، وهي استهلاك اليوم باليوم. حتى افتكرت أنه هذا مخزن، لكن هو في النهاية مجرد مكان يخزنوا فيه المواد وتنقل مباشرة إلى غزة. بالتالي المعبر هذا يدخل مواد اليوم باليوم. يعني الحياة بالدارجية والبسيطة بالقطارة، الحياة بالقطارة بالنسبة لإنسان غزة. أنت العمر. في الشاشة محلاب والله. يبغى يخلص السيارة. خلص. أنت شغال إيش يا عمل؟ سواء كم سنة لك؟ والله عمر تنقل إيش دائما؟ والله مواد غذائية طبعا. مواد غذائية، ثابت المواد الغذائية. ثابت. كم طن بتنقل في اليوم؟
هي نقلة واحدة بالبر. نقله واحده. نقلة واحدة 20 طن 30 طن مرات 40 طن. هي اللي بتيجي محمل. انت الان كسايق صحيح. المواد اللي تدخل كلها المعبر تشوف انها تكفي هالغزه؟ لما كان يدخل 1000 نقلة إيه. ما كانش مكفي، فما بالك اليوم 300 و400 نقلة. يا الله اليوم كله 300 و400 نقله. ايش بتفكر؟ بقى يدخل 1000 نقلة. وطبعا عدد الناس والسكان زاد. وعدنا طبعا بزيد كل سنة بزيد. الله المستعان ان شاء الله. ربنا الله يحفظك يا اخي ان شاء حبيبي الله. يا ما نعطلك. بارك الله.